السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غنوجد معكم اليوم السردين قي وصول. عندي هنايا الخرقوم، بصله، دايرة الثومه مع القزبر ومعدنوس، شوية ديال الكمون، شوية البزار، عصره ديال الحامض، عندي الدقيق. غادي نخلط هاد الشيء مزيان. غادي ندير الزيت، دايرة الملحة مع القزبر والثومه ودققاهم مزيان، كيجي بنان بهاد الطريقة بحال هكا. ودابا غادي ندخلو الفران ونخرجو ونشوفو اش كنا هي. كيجي بنين ورائع، والمشكلة هو اللي فيه زوين، كيكون بحال قليناه في الزيت، كيجي رائع. هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديال السردين.